السلام عليكم، صباح الخير عليكم ولمس الخير عليكم وقت ما لحقتكم la vidéo. نتمنى ma vidéo تلقاكم كاملة مهنيين بصحتكم، امين يا ربي. بديت معكم الفيديو بهذا المنظر الرائع، الحمد لله على النعمة. اليوم نضت ب la volonté، نحب الشتا، نحب la neige، alors رحت directement طيبت الغذاء كيما تشوفوا. درت شطيطحه تاع اللحم، حيت هذاك اللحم يتديكونجلا كي نحيه، دائما نحيه من le sachet ونخليه هكا في كسكاس باش يقطر. وهنا وجدت شوية تاع بصل، شوية تاع les épices، راس الحانوت، عكري، شوية تاع فلفل، شوية برك تاع كمون، ملح، شوية تاع ثوم، طوماطيش مصبره مع شوية تاع هريسه. ورحت directement بديت نوجد الغذاء. هنا une cocotte درت شوية تاع الزيت مع اللحم، قليتو très bien، ومن بعد درت عليه البصل وخليته، ولا درت له الغطاء وخليته يتقلى très bien. كيما موالفه نقول لكم دائما، الماكلة البنينه السر تاعها في القليان تاعها، لازم نخليها تتقلى à petit feu، ما لازمش يعني تتحرق. نعطيها وقت ولا نمد لها وقت باش تتقلى très bien. هنا entre-temps نطيب وشفت la neige بدات تهبط. اللهم غيثا نافعا، الحمد لله على النعمه، ça fait vraiment un plaisir. voilà، entre-temps وجدت البغرير، كنت شاركت معكم الوصفة plusieurs fois. هنايا البنات كي ندخلوا la cuisine لازم يد منا ويد منا باش نكملوا وما نبقاش يعني toute la journée في la cuisine. هنا كيما شفتوا درت ولا ضفت le concentré تاع l'ail ولا تاع الثوم اللي كنا وجدناه ensemble، ومع طوماطيش مصبره وشوية تاع الهريسه، ودائما نقلي نحركها مرة على مرة. entre-temps نوجد في les crêpes ولا نوجد في البغرير. وهنا ضفت حبه تاع زروديه قطعتها يعني des morceaux. كيما قلت لكم le temps يعني اللي نكون واقفة ونوجد les crêpes ولا البغرير للقهوه، entre-temps هذيك الشطيطحه تاعي تكون قلات ومرقتها، ونكون يعني ربحت وقت في الكوزينة. كي تقلات bien ضفت les épices ومن بعد مرقتها. ما لازمش يعني نمرقها شورورو، قسمه ما تتغطى برك هذاك اللحم و les légumes، ونخليها ترفد الغليه. ودرت الحميصه مع كزبر ولا حشيش مقطفه، وهنا زدت رميت حبه تاع pommes de terre، ونغلق على la cocotte ونخليها تطيب. entre-temps البغرير راه طاب، ونروح نشرب قهوتي. شوفوا هنا كيفاش يجي البغرير. نخلي لكم الوصفة في اخر الفيديو اللي يحب الوصفه. وهنا زدت j'ai partagé معكم وصفه تاع مطلوع ليه ليه درتو rapidement بسميد، يجي خفيف هايل. درت une mesure ونص تاع سميد، انا استعملت هنا la fine، ودرت شوية تاع فرينه قيس نص تاع mesure، ودرت شوية تاع ملح مع شوية تاع ماء وخلطت كلش. من بعد حطيتها في le pétrin، تعجنت لي bien، خليتها تعجنت واحد 15 à 20 minutes. اللي ما عندهاش عجانه تقدر يعني تديرها باليد تدلكها. هنا درت شوية تاع سكر وضفت مغرفه تاع levure boulangère وزدت شوية تاع ماء يكون tiède، خلطت كلش وخليتها حتى يعني طلعت هذاك le mélange تاع la levure. بعد ما كملت العجن تاع la pâte ضفت هذاك le mélange تاع la levure وخليتها تكمل تعجن شوية. درت la vitesse 1، ندخل d'abord هذاك la levure ومن بعد نزيد له la vitesse 2 و 3. درت la pâte شوية طرية باش تجي ولا يجي المطلوع خفيف وطري. ومن بعد هنا نحيه ونغطي عليه ونخليه de côté باش يعني يخمر. هنا entre-temps فتحت la cocotte وضفت حبه تاع قرعه. بعد ما خمرت la pâte قرصتها ودرتها في papier cuisson، bien sûr درت لها السميد. entre-temps هنا شطيطحة راهي طابت، طفيت عليها ورحت نوجد في المطلوع. ما خليتوش يعني يريح بزاف، le temps اللي وجدتهم برك. مطلوع بزاف ساهل ووصفه يعني مضمونه وناجحه، y a pas mieux في هذا البرد تفرحوا بها افراد العائلة تاعكم. هنا شوفوا entre-temps طيب كان جا un petit oiseau مسكين يحوس على واش ياكل. voilà donc هنا شوفوا المطلوع بعد ما طاب واش تطحق، قطعت عليها شوية تاع حشيش مقطفه ولا شوية تاع كزبر. شوفوا الشكل النهائي تاعها وجت واش نقول لكم، جت بزاف بنينه. وتاني هذاك المطلوع جا بزاف خفيف y a pas mieux. donc j'ai liquidé، درت كامل شغلي وطيبت هكا باش نخرج je profite de la neige. voilà donc لحقنا la fin تاع la vidéo، j'espère يكون عجبكم، j'espère افادكم، ديتو حتى لو فكرة. ودوك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله.